مرحبا بكم مرة أخرى في مقام مندوبية الصحة في إقليم العرائش. قدم لكم من اعتذار السيد المندوب الإقليمي بالالتزام الجديد الرسمي مع المندوبية في المغرب. كذلك فقد قمت بافتتاح هذه الجلسة المباركة لتدخل في إطار الشراكة بين مندوبية الصحة ونظارة الأوقاف ومندوبية الأوقاف والشؤون الإسلامية للعرائش لتنفيذ مخطط مندوبية ديال الصحة اللي تدخل كذلك في استراتيجية ديال الحكومية بصفة عامة وبصفة خاصة في استراتيجية وزارة الصحة 2012-2016 فيما يخص صحة الموظف والأمراض المزمنة والديابيت وإلى غيره من الأمراض، وهي خطة اللي تمتد إن شاء الله لسنة 2016. هذا اليوم إن شاء الله غادي يكون استمرارية ديال اللقاء السابق اللي كان تم. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا 3 مواضيع مهمة تدخل كذلك في صلب الموضوع في صلب اهتمامات وزارة الصحة. يتعلق الأمر بالأمراض المنقولة جنسيا، يتعلق الأمر كذلك بأمراض السكري، ويتعلق الأمر كذلك بالتغذية الصحية اللي غادي يقدموها إن شاء الله الرحمن الرحيم اختصاصيين ديالنا الذين يعملون الأطباء ومختصين في هذا المجال يعملون بمندوبية ديال الصحة. أتمنى لهذا الاجتماع إن شاء الله التوفيق، وأتمنى من تعمل الاستفادة للجميع، وشكرا. شكرا السيد فصل الأسابيع الفارطة. كنا هضرنا بدينا في الأول كنا هضرنا على صحة الأم والطفل اللي قدمت الأخت سلمى طويل، ومن بعد النظام ديال المساعدة الطبية الحكومية هو يسمع، ومن بعد الاستعمال العشوائي للمضادات الحيوية اللي قدمتها الأخت وفاء رزق الله. إذا اليوم بحسب الوقت حنا غادي نحاولوا نعملوا 3 ديال المواضيع، لكن الوقت دائما كيكون هو السيد المواضيع وسيد الوقت هو كل شيء. اذا حنا غنحاولوا ما امكن نبداو في الاول. غادي نعطيو الكلمه للدكتوره امل الكيران اللي غتعطينا موضوع الداء السكري واهميه الداء السكري اللي كتعرفوا، ومن بعد ان شاء الله ندوزو للاستاذ الحليمي. اذا بقى لنا الوقت غادي يسمح لنا الدكتور صافي اللي كما غندوزو هذا الاسبوع المرض السيده داء السيده، او لا غادي نخليوه الاسبوع الجاي على حسب الوقت. اذا دابا غادي نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. نعطيو الكلمه للدكتوره امل الكيران اللي غتهضر على داء السكري. فتتقدم مشكوره. بالاعتدال وبإعطاء جسدنا حقه، حيث أن هذا الجسد أمانة عندنا فعلينا أن نحفظه. الهدف من هذا العرض هو نشوفوا شي طريقة باش نتعاونوا على رفع الوعي الصحي لدى الناس عن طريق التركيز على أهمية الوقاية من داء السكري، الفحص المبكر، وذلك من خلال أنشطة تحسيسية اللي إن شاء الله غنديروها في إطار هذه الشراكة اللي كاينة بيناتنا. مثال على هذه الأنشطة خطب المحاضرات الدينية اللي كديروا باش نوضحوا أنماط الحياة الصحيحة ونعتبروا بحياة نمط حياة الرسول صلى الله عليه وسلم، خصوصا أن دابا جات مع مناسبة المولد النبوي. إذن هذه مناسبة باش نحثوا الناس على نمط حياة صحيحة، نحثوهم على غذاء متعادل، غذاء متوازن، ونحثوهم على النشاط الحركي، ونحثوهم على المراقبة الصحية، يراقبوا الصحة ديالهم ويحاولوا يعيشوا في واحد الجو اللي يكون صحي بدون توتر وبدون مشاكل. هذا العرض كيجي في إطار واحد اليوم العالمي اللي كنحتفلوا به كاملين على غرار الدول الأخرى، اللي كان يوم 14 نوفمبر هو يوم عالمي لداء السكري. وهذا العام كاينه واحد الحملة اللي دارتها وزارة الصحة بشراكة مع لاجونس ناسيونال ديال الوكالة الوطنية للتأمين الصحي والصندوق الوطني لضمان الاحتياجات الاجتماعية المتعلقة بالأمراض المزمنة والمكلفة. وهذه الحملة الوطنية هي ترمي إلى التعريف بأنواع الداء والتحسيس بأهمية الفحص المبكر والمراقبة الذاتية لداء السكري ومضاعفاته. إن شاء الله
واعتماد نمط حياة عيش سليم. غادي ان شاء الله نطرقوا عليها في هذا العرض بالتفصيل. معنا الحمد لله الاستاذ الحليمي حتى هو غيعطينا بزاف النصائح كيفاش نعتمدوا هذا النمط الحياة السليمة. اذا بالنسبه للموضوع ديال هذا اليوم الوطني، اليوم العالمي للصحه، الثيم ديالو نمط حياه سليمه وداء السكري. السكري اعلن وباء عالميا من طرف المنظمه العالميه، منظمه الصحه العالميه. علاش؟ لانه ولاو دابا بزاف ديال الاشخاص في العالم، 382 مليون شخص في العالم مريض بداء السكري، وتيقدروا بانه غيوصل 592 مليون شخص بحلول عام 2035. وهو زعما رقم مهول جدا. الى جينا نحسبوا دابا غير بيناتنا غنصيبوا بزاف الاشخاص عندهم المرض، كاين اللي عارفوا كاين اللي ما عارفوش. دونك غيولي شخص واحد في كل 10 اشخاص مريض بهذا المرض المزمن اللي عنده تكاليف باهظه واللي كيأثر على الحياه ديال الشخص. 316 شخص معرضون لخطر تطور داء السكري من يوم الجوج، وما يقارب 50% من هذا 316 ما كيعرفوش راسهم مرض ولكن غير مشخص. وهذا هنا فين تيكمن الخطر ديال هذا الوباء، مزمن صامت ومتطور. انا درتها بالاحمر باش ناكد عليها. واحد المرض اللي صامت راه بزاف اللي تيكون فيه وما عارفينش، وكيتطور وتيعرف حتى توصل للمضاعفات اللي كتكون صعيبه بزاف، بعض المرات مميته. اذا هذا مرض السكري اول سبب الفشل الكلوي. نتوما كتعرفوا المشاكل ديال الناس اللي مرض اللي خصهم دياليز اول سبب في بطر الاعضاء خصوصا القدمين، اكثر من 1 مليون حاله في العالم. من اول الاسباب اصابه شبكيه العين التي تؤدي الى العمى. يزيد داء السكري من مخاطر الاصابه بامراض القلب والسكته الدماغيه. وكاين حتى 10 و15% من حالات الهبوط القلبي. الهبوط القلبي هي انسفيزونس كاردياك اللي حتى هي عندها بزاف ديال التاثيرات على الحياه الشخصيه ديال هذا واللي كتؤدي الى الموت. 75% يموتون بتصلب الشرايين. اذا المرض خطير جدا واللي خصنا نكتفوا الجهود ديالنا فيه باش نحاولوا نقاوموه وباش نحاولوا نتفاداوه. في المغرب اكثر من 2 مليون شخص تتراوح اعمارهم بين 25 وفما فوق يعانون من داء السكري، في حين ان 50% من السائلين تجاهلوا اصابتها بالداء. اذا راه 50% في المغاربه ما عارفينش راسهم مرض. بينما يتم التكفل ب 610,000 شخص في المراكز الصحيه لوزاره الصحه. الانسولين كيتحط. شوف ان كل شيء خلقناه بقدر. الخليه هي جسم كامل. شوف الخليه عندها ذكاء، عندها دماغ، عندها حتى فوقاش غادا تموت لابوبتوز، واخا ديك لا مور بروغرامي ديال لا سيلول، كل شيء عندها. معناتها الخليه هي جسم كامل، عندها الريسبتور ديال جميع الهرمونات منها الانسولين. كتجي الانسولين الوغ خصها تدخل في الريسبتور. انت عندك هذيك الخليه عايمه في ذاك السائل، واش غتجي تدخل؟ ما غتدخل. ريزيستانس للانسولين، هذا هو ما يسمى بمقاومه الانسولين. شنو هي مقاومه الانسولين؟ الريسبتور ما كيستقبلش الانسولين، لان خصو الحاله العاديه الريسبتور خصو يستقبل الانسولين ويأكتيفي عاوتاني واحد الريسبتور اخر اللي كيكون داخل وكيخرج سميتو جلوت 4 GLUT4. هذا هو اللي كيشد الجلوكوز وكيدخلو الخليه بالمسار العادي. من انت داك الريسبتور عندك واحد الحاجز، اما كما قالت لنا الدكتوره دهون. داكشي علاش مرضى السكري النوع الثاني دائما كيكون عندهم زياده في الوزن. الوغ والعكس كذلك، ملي يكون عندك زياده في الوزن كيكون عندك انا بذكر الله تطمئن القلوب. حنا المناعه عندنا 5 ديال المحاربين. عندنا فرقه الاستطلاع. هاد فرقه الاستطلاع شنو كتمشي كتهز السي ام اش ديال اللي دخل، وكتهز شنو السي ام اش كيتسمى كومبلكس ماجور دي ستور كومباتيبيليتي، هي بطاقه التعريف ديال داكشي اللي دخل. شوفوا المناعه ديالنا شحال ذكيه. ما كاينش شي نظام عسكري اليوم عنده الخطه ديال المناعه في الجسم ديالنا. الوغ كتمشي كتهز بطاقه التعريف ديال داكشي اللي دخل، بكتيريا فيروس كتهزها وكتديه لواحد التكنه اخرى، هذه كتصاوب لي زونتيكور المصل. الوغ حتى المناعه فيها ادابتاتيف، فيها اللي كتكون يعني الوراثه الانسان كياخذها. الوغ هادشي هذا ما ندخلوش في التفاصيل. كاينه تكنه اخرى هذه كتصاوب غير المصل، هاد الثانيه
كاينه وحده كتمشي كتهاجم كتسمى الفاغوسيتوز او البلعام واخا، وحده كتجي غير كتنقي، ووحده يا اخواني